عيوننا نوافذ نطل من خلالها على الحياة كي نرى الآيات في جمالها، وكل لحن شيق ينساب في أذاننا تنمو على أنغامه الأفراح في أعماقنا، فنلمس الأزهار نشم عطرها ونجمع الأثمار نذوق طعمها. ما أسعد الإنسان بهذه النعم، الشم واللمس التذوق السماع والبصر، الشكر عن نعمائها بأن تصان من ضرر، فإنها وسائل الإنسان ليدرك الوجود بسحره الفتان.